هذا في واحد مدرس اسمه عبد الرحمن في أحد المدارس، كان عندهم موجه اسمه خالد. الموجه هذا موجه طلابي. جاه عبد الرحمن وقال يا خالد، يا أستاذ خالد، إذا جاك طالب ولا سمعت عن طالب من ظروفه تعبانة بالله علمني. عشان تعرفون ان كثير من المعلمين دوره في المدرسة ما هو بس تدريس، ترى بعض المعلمين أحن على الطلاب من أولياء أمورهم. كثير معلمين تلقاه يشيل هم الطالب، يعامل الطالب على أنه ولده ولا أغلى. قال له إذا جاك طالب ولا سمعت عن طالب علمني بس. مشت الأيام إلا خالد هذا الموجه الطلابي جايه واحد من المدرسين قال يا أستاذ خالد، ترى فيه طالب مسكين ما يشوف، أكتب على السبورة ما يشوف، شوفوا له حل. هو يستدعي الطالب أستاذ خالد هذا الموجه، قال وش بك ما تشوف، يعني أنت نظر؟ قال والله ما أشوف أستاذ، نظري ضعيف. قال وين أبوك عنك، وين أمك، لما يقطع لك نظارة؟ قال والله أبوي منفصل عن أمي وتجوز وراح، وأمي تجوزت وراحت مدينة ثانية، وأنا لحالي الظاهر أنه عايش عند أقاربه، ما له أحد إلا الله سبحانه وتعالى. قال ولا تشوف؟ قال ما أشوف. تأثر خالد، قال خلاص روح فصلك. ويذكر عبد الرحمن زميله اللي قال إذا جاك طالب ظروف تعبانة علمني، هو يتصل عليه ويجيه المكتب معه في نفس المدرسة. قال يا والله يا أستاذ عبد الرحمن في طالب عمره كذا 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 محتاج ظروفه ولا يشوف ولا عنده فلوس يفصل النظارة. قال ازهله. ويروح عبد الرحمن لمحل نظارات قريب من المدرسة وهو يعطيهم عربون. قال بيجيكم طالب شوفوا مقاس نظره وفصلوا له النظارة المطلوبة اللي يبغيها، وإذا انتهى المقاس علموني أنا أجي أكمل الفلوس. قالوا طيب. عود للطالب قال تعرف محل النظارات الفلاني اللي قريب من المدرسة؟ قال إيه وأعرفه. قال مرهم بس، قول أنا فلان الفلاني، وهم يكشفون عليك يغلقون أمورك. الطالب مسكين مغرب يا الله يمشي من وسط الطلاب ما يشوف، يا الله يمشي نظر ما فيه ولا حد عنده يعني يرعاه ويهتم فيه. المهم راح الطالب لمحل النظارات، يوم جاء والأستاذ عبد الرحمن فاتح له ملف ومضبط وضعه، قاسون عليه النظارة، طلعوا له النظارة، دقوا على الأستاذ عبد الرحمن، راح وأعطاهم الفلوس ولبس الطالب النظارة وذا يشوف. القصة هذه بسيطة عادية تحصل، لكن اسمعوا وش بعدها. عبد الرحمن هذا الأستاذ الله ما رزقه بعيال، سنين حاول سنين ما فيه الله ما أعطاه سبحانه، ما يعطيه إلا الله. بعد القصة هذه بأيام يوم عبد الرحمن اشترى النظارة للطالب بسبب خالد الله يجزاه بالخير الموجه الطلابي، نام هاك الليل وهو يشوف هاك الرؤيا، إلا وهو نازل من عند الدكتور ماسك حرمته في يده ونازلين زعلانين ماشي. قال لهم الدكتور مستحيل يصير حمل، مستحيل، إلا في النوم هذا في المنام، إلا والموجه خالد جايه بورقة يسعى ويعطيها إياه. قال وش بك زعلان؟ قال لنا الدكتور مستحيل يصير حمل. قال لا تشيل هم، هذا علاجك. يعطيها الورقة في يده. يوم أعطاها الورقة في يده ويصحى بعدها بأسبوع حملت حرمة عبد الرحمن. والله وش يدل الكلام هذا؟ يدل أن الصدقة تشافي مريض وترضي الله سبحانه وتعالى وتسهل لك الأمور في الحياة. هذه هي القصة. وبتصل على عبد الرحمن صاحب القصة اللي حملت زوجته، الله يرزقه ويحفظه، وتسمعون كلامه، ويمكن أن عنده كلام يسمعكم إياه عشان تصير القصة فيها مصداقية وفيها تأثير للي يسمعها. لأن كثير من الناس يقول أنا سمعت فلان، أنا سمعت فلان، سمعت ما هو مثل يوم تسمع القصة من راعيها. بس انتظرونا، هيقرب عشان الصوت يسمع. هذا برايد امتحان. يا هلا وسهلا. السلام عليكم، كيف الحال؟ عليك السلام ورحمة الله. يا مرحبا يا أستاذ عبد الرحمن، الله يمسيك بالخير. مساء النور والسرور. يا هلا الله يحفظك يا شيخ. والله ان القصة هذه انها اثرت فيه، واني شفت خالد عندها عشان بيسمعها الناس. الله يسلمك، جزاك خير، يكتب اجرك. وبعدين انت من المعلمين اللي الحبيبين، الناس الطيبين اللي يمثلون المعلم الحقيقي. الله يجزاك خير، الله يجزاك خير. وهذا واجب، الواحد لازم يصير متكامل مع المجتمع، المعلم يقوم بدوره والدكتور يقوم بدوره حتى نستقيم كلنا. يا سلام عليك. وهذه القصة سبحان الله تراه فيها تدل على فضل الصدقة. اي والله صحيح الحمد
الحمد لله، الله يتمم ان شاء الله على خير. والقصة هذه حصلت عليك انت بنفسك؟ نعم، انا عبد الرحمن احمد الخلف، معلم في مدرسة الامير مشعل في شرورة سابقا. حصلت هذه القصة والحمد لله، والله ما تميت اقل من شهر الا وانا مبشر بحمل زوجتي، ولله الحمد الحين ولدي عمره 3 سنين. لا اله الا الله، الله يحفظ لك ويخليك ويحفظك يا شيخ. اللهم امين، اللهم امين. يجزاك خير، انت بدرك كلامي. شكرا لك، انت شرفتني الليله، الله يسعدك. الله يسلمك. الان في حد يسمعنا، ودي انا عندي. ايوه يسمعونك كل الناس. تمام. انا عندي رساله بسيطه لنا كلنا يا المجتمع. انا ما دام عيالي قريب كلنا نكمل بعضنا. نعم. عندي الطالب، انا دائما اقول حتى لاولياء الامور، الطالب هو المشروع الاول والاهم بالمجتمع كامل. نعم صدقت، الله اكبر. اي نعم، ليش؟ لانه اذا استقام الطالب وبنينا مبادئه حنا على اللي تربينا عليه، وبنينا مهاراته وراقبناه، صار عندنا طبيب جيد، اذا الصحه راح تصير جيده جدا ممتازه. نعم. بيصير عندنا اقتصادي امين، تاجر خير. كل هذا بس ان نحط الطالب هو الوجهه الرئيسيه لنا كلنا. الله يبيض وجهك والله، ان كلامك هذا تاج على الراس، وانك بذره صالحه. الله يسلمك، جزاك خير ويجعل لك شريك بالاجر. يا رب يا كريم يا رب، اللهم امين. استودعك الله. شكرا لك يا حبيبي، الله يسعدك.